علاش تدي روحك للهلاك وتدي الناس اللي معك؟ النفس عزيزة وغالية على ألف لويزة ولويزة. الحياة طويلة ولا قصيرة تتحاسب عليها يوم الأخير. الحياة تبقى أمانة كبيرة. أدي من عندي هاد الكلام تذكيرة. علاش ما درتش ال ceinture؟ علاش ما احترمتش الإشارة؟ علاش هضرت في التليفون وانت تسوق في السيارة؟ السياقة ما راهي زوخ ما هي شطارة. دير في بالك طريق غدارة. علاش تدي روحك للهلاك وتدي الناس اللي معاك؟ رانا نشوفو، رانا نسمعو، رانا نعيشو كل يوم les accidents. الجرحى والموتى راهم غير يزيدوا. علاش تدي روحك للهلاك؟ ياك السياقة يقولوا عليها فن، علاش رجعت تاع فن وديتو الناس لك فن؟ علاش تدي روحك للهلاك وتدي الناس اللي